أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم पहले पूरा सुना करो फिर पढ़ा करो بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد قل هو الله أحد الله الصمد صمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد يكن له كفوا أحد صدق الله